انت وين عايش؟ كنت عايش ببيتنا وكنت عايش برا، بس بالايام الجاية يعني اعتقد انه راح اعيش بقلبك، بقلبك. ليش يعني تعتقد؟ يعني حسيت هيك، مجرد احساس. لا، لا تحس هذا الإحساس، أنا قلبي ما انطي لأي واحد. قلب مو قندره، فدوى قلبك. اي، لهذا السبب ما انطي لأي واحد. لو قندرة انطي، بس لين قلب ما انطي. تدرين انا لما شفتك وشفت ذرعانك حسيت بيك شغله ان انت تعرف تخبزين. اي، أنا قوية بالخبز وأعرف أسوي كرواسون و... ها؟ من وين تسوين؟ أعرف أسوي توست. من هم ذولا؟ عادي، اوديك للصالون، ذني كلهن تسويهن، تدللي، انا عندي اصلا صالون. ها؟ انا عندي صالون، اخليهم يسووا لك كرواروس، ما ادري شو اسمه هذا الوجهيك، ويسووا لك توست، ما ادري شنو هو. كل شيء يسووا لك. هذا أكل. ها؟ أكل هذا، توست وكرواسون. شنو هو هذا الكرواروس، ما ادري شو اسمه؟ أكل. اي، شلون شكله يعني؟ شلون عندي صورته؟ بيضوي. شنو هو؟ بيضوي. مشكلة أول مرة أعرفك والله بحلقة سالفة. ها؟ يا برشا أعرف أقلش، والله ما أعرفه، وإذا أشوفه ما أعرفه. هسه يطلع بالأخير معكرونية. الشعبة الخامسة، أرحب.